Salam alaikum wa rahmatullah. غادي نكملو la correction du concours national commun de la médecine dentaire et de la pharmacie. Alors, وقفنا في la question 16. Alors, soit ABC un triangle isocèle en A, tel que AB égale à AC égale à 10. ليكن ABC مثلثا متساوي الساقين في A، يحقق AB كتساوي AC كتساوي 10. L'aire maximale du triangle ABC est donc المطلوب منا المساحة القصوية للمثلث ABC. هذا تطبيق كلاسيكي من تطبيقات الاشتقاق. نورمالمون ملي كنقولو المساحة القصوية لمثلث متساوي الساقين، اشنو كنقصدو بها؟ أنا إلا خديت مثلث متساوي الساقين، هذه هي أ متساوي الساقين في النقطة أ، ممكن أنه يكون بهاد الطريقة هادي، ممكن يكون بهاد الطريقة هادي، ممكن يكون بهاد الطريقة. حنا دابا تو سامبلومون تنقلبو على أكبر مثلث متساوي الساقين، وهاد كلمة أكبر كنقصدو بها المساحة، يعني أكبر مثلث متساوي الساقين هو المثلث متساوي الساقين اللي يعني طول الضلعين المتساويين ديالو هو 10، واللي المساحة ديالو مساحة قصوية. لكن السؤال دابا كيفاش غادي نحدو هاد المساحة القصوية؟ كيفاش نحدو أكبر مثلث متساوي الساقين؟ قلنا هذا تطبيق كلاسيكي من تطبيقات الاشتقاق. الفكرة هو أننا نحاولو نبحثو على المساحة، ثم نكتبوها بدلالة متغير، وبعد نحدو يعني القيمة القصوية ديال هاديك الدالة. إذا أنا غادي نرسم مثلث متساوي الساقين أ ب سي. أشنو كتساوي مساحة مثلث متساوي الساقين؟ كتساوي 1/2 فوا طول القاعدة اللي هي في هاد الحالة ب سي في الارتفاع اللي هو اش، لو ان دومي فوا اش. المسافة ب سي اللي هي الطول ديال القاعدة غادي نسميه اكس مثلا. دابا السؤال شنو هي القيمة ديال اش وشنو هي القيمة ديال اكس باش نحصلو على أكبر مثلث متساوي الساقين؟ هاد الدالة هادي هي دالة لمتغيرين، المتغير الأول هو الارتفاع، المتغير الثاني هو طول القاعدة. لكن حنا تنقراو فقط الدوال ذات متغير واحد، هما اللي كنقدرو نحدو ليهم القيمة القصوية ديالهم أولا القيمة الدنيوية ديالهم. إذا هنايا خاصنا ضروري هاد الدالة هادي تبقى لي متغير واحد، والفكرة هي أننا سوا نحدو اش أون فونكسيون دو إكس أولا إكس أون فونكسيون دو اش. كيفاش نحدو اش أون فونكسيون دو إكس؟ لاحظوا معايا أنه هاد المسافة هادي، هاد القطعة اللي كتحدد الارتفاع راه كتقسم القاعدة ب سي لجوج. إذا هنايا هاد المسافة هادي راه هي إكس على جوج، وهذا مثلث قائم الزاوية، وبالتالي يمكن تحديد إكس ولا العلاقة بين إكس و أش. إذا غادي نطبقو علاقة فيثاغورس في المثلثات قائمة الزاوية. المسافة أس اللي هي 10 أس 2، وهذا هو طول الوتر، كتساوي أش أس 2 زائد إكس على جوج أس 2 اللي هي إكس أس 2 على 4. وبالتالي أشنو كتساوي أش؟ كتساوي الجذر 10 أس 2 هي 100 ناقص إكس أو كاري سور 4. غادي نمشيو نعوضو. إذا أس كتساوي 1/2 فوا إكس فوا الجذر ديال 100 ناقص إكس أو كاري سور 4. لاحظوا معايا أن المساحة ولات بدلالة إكس، مع إكس هو طول القاعدة. إذا كتبنا المساحة على شكل دالة ذات متغير وحيد، وبالتالي يمكن لينا نحدو القيمة القصوية ديالها. إذن كيفاش كنحدو القيمة القصوية ديال الدالة؟ إذا كانت دالة قابلة للاشتقاق يكفي أننا نحدو النقط اللي كتنعدم فيهم المشتق. إذا غادي نحسبو اس بريم دو إكس ان دومي فوا، نشتقو إكس تعطيني واحد في لا راسين دو 100 موان إكس كاري سور 4 بلوس نخليو إكس ونشتقو لا راسين sur 2 fois la racine de 100 moins x carré sur 4 فوق moins 1 sur 4 fois 2x. ثم نوحدو المقام، هو وحدة ليه جوج فوا المقام موحد هو جوج في الجذر ديال 100 ناقص إكس أس 2 على 4. ألوغ هنا تبقى عندي 2
فوا 100 موان إكس كاري سور 4. ألوغ خصنا نكونو كنزربو في الحساب شوية. ألوغ ناقص جوج على 4 هي ناقص واحد على جوج، تبقى عندي ناقص واحد على جوج فوا إكس أس 2. نقادو هادشي هدا، واحد على 4 في الجذر 100 ناقص إكس أو كاري سور 4 فوا عندنا 200 ناقص إكس أس 2 على جوج ناقص إكس أس 2 على جوج لي هي ناقص إكس أو كاري. إذا دابا بغينا نحدو النقط لي كتنعدم فيهم إس بخيم باش يمكن لينا نحدو القيمة القصوية أولا القيمة الدنيوية. إذا إس بخيم دو إكس كتساوي زيرو، تعطيني بلي إكس أس 2 كتساوي 200، وبالتالي إكس كتساوي لا راسين كاري دو 200 اللي هي 2 فوا ولا 10 فوا لا راسين دو 2. نورمالمون إلا كانت المشتقة كتنعدم في واحد النقطة راه مكاينيش أنه كاينة قيمة قصوية أو دنيوية، هادي أول حاجة. تاني حاجة، إلا كانت أنا معرفتش واش قيمة قصوية ولا دنيوية، ولكن أنا كنمشي مع السؤال راه قايل ليا بلي كاينة قيمة قصوية، إذا أنا ما غاديش نمشي نبحث واش كاينة قيمة قصوية واش دنيوية واش أصلا هادي كتشكل قيمة قصوية أو دنيوية. فأنا غادي نخدم كأنه معطى، كأنه كيقول لي راه هاد الدالة هادي عندها قيمة قصوية غير عطينا شنو هي. قلنا القيمة اللي كتنعدم فيها المشتقة هي 10 جذر جوج، فغادي نرجعو لإس ماشي في إس بخيم، غادي نرجعو لإس ونعاودو. ديجا إس بخيم راه تعطيني زيرو، نرجعو لإس هي هادي ثم نعاودو، تبقى ليا واحد على جوج في 10 جذر جوج فوا لا راسين 100 ناقص ألوغ إكس أو كاري هي 200 سور 4 هي 50. 10 على جذر جوج فوا جذر 10 على جذر جوج فوا جذر 50. ألوغ جذر 50 شنو هي؟ هي جذر 25 في جوج، نختزلو جذر جوج مع جذر جوج تبقى ليا 5 في 10 اللي هي 50. بالتالي الجواب الصحيح هو الجواب ب. إلا بغيتو تمارين بحال هاد الشكل هذا، كنظن أنه كاينين تمارين في الدرس ديال الاشتقاق وتطبيقاته بالنسبة للعلوم التجريبية، يعني في آخر الصفحات كتلقاو تطبيقات الاشتقاق في الهندسة. يمكن تلقاو هاد السؤال هذا بالضبط حتى هو ممكن يكون، لأنه هذا تطبيق كلاسيكي. يعني كنشدو لو بروبليم ديالنا وكنحاولو نردوه على شكل، يعني نردو المشكل ديالنا في دالة قابلة للاشتقاق ثم كنخدمو عليها. السؤال رقم 17: لتكن اف الدالة المعرفة على ار جمع بلس ب اف دو اكس كتساوي اكس بويسونس 3 بلس 3 فوا ال دو اكس بلس 1. السؤال كيطلب مني اف موان 1 بريم دو 2. الوغ العدد المشتق في جوج بالدالة اف موان 1 ماشي باف، وهنايا خاصنا نكونو حافظين هاد لا فورمول هادي اف موان 1 بريم دو اكس زيرو. هادي شنو كتساوي؟ كتساوي واحد على اف موان 1 دو اف بريم دو اف موان 1 دو اكس زيرو. إذا إلا بغينا نطبقوها في هاد الحالة اف موان 1 بريم دو 2 كتساوي 1 سور اف بريم دو اف موان 1 دو 2. اشنو كتساوي اف موان 1 دو 2؟ إلا مشيتي حليتي المعادلة اف دو اكس كتساوي جوج فما غاديش تعطيك نتيجة، لأنو هاد المعادلة هادي غير قابلة للحل بالطرق اللي كنعرفو. ملي كيتجمع الإكس مع الألان ما يمكنش نحلو هاد المعادلة. إذا الحل في هاد الحالة هادي هو الملاحظة. نكون فاهم شنو كنقصدو بالدالة العكسية. أشنو هو العدد اللي الصورة ديالو بالدالة اف هو جوج؟ غير بالملاحظة. ملي كنقول غير بالملاحظة يعني كنجربو قيم خاصة معروفة. شنو هما القيم الخاصة المعروفة؟ عندنا الزيرو، عندنا الواحد، عندنا الناقص واحد، عندنا الجوج، عندنا الناقص جوج. بحال هاد الشكل هذا غالبا زيرو واحد ناقص واحد. يمكنش يحطو ليكم شي حاجة بهاد الشكل هذا ويكون هاد العدد اكس زيرو اللي كنقلبو عليه هو جذر جوج ولا واحد على 5 ولا ناقص واحد على 4. ما يمكنش، دائما كتكون قيمة معروفة. هنا شنو تلاحظوا؟ إلا عوضنا إكس بواحد، واحد أس 3
زائد 3 الان في واحد الان ديال واحد. الوغ هنايا الالان كينعدم في الواحد، داكشي علاش انا فكرت في قيمة ديال اكس يساوي واحد. واحد أس 3 زائد واحد هي جوج. إذن اف دو ان كتساوي جوج، وهادي راه كيعطيني بلي اف موان زان دو دو كيساوي واحد. نعوضو هنايا تبقى ليا واحد على اف بريم دو ان. خاصني دابا اف بريم دو ان. شحال كاينة من طريقة باش نحدو اف بريم دو ان؟ عندنا جوج. الطريقة الأولى حساب النهاية، الطريقة الثانية حساب المشتقة، تعويض اكس بواحد. هاد الطريقة أنسب في هاد الحالة، بلاص نمشي نحسب النهاية وغادي نضيع بزاف د الوقت، تو سامبلومون نحسب المشتقة ساهلة في هاد الحالة هادي، ثم نعوض اكس بواحد. إذن المشتقة في هاد الحالة اف بريم دو اكس هي 3 اكس au carré plus 3 fois 1 sur x. ثم إلا عوضنا بواحد إذن اف بريم دو ان كتساوي 3 زائد 3 اللي هي 6. إذن واحد على واحد على 6 هي، أولا واحد على 6 تو سامبلومون. بالتالي الجواب الصحيح هو الجواب ب. السؤال 18. L'intégrale التكامل de 0 pi sur 2 sinus de x exponentielle de x dx يساوي. هذا التكامل معروف بدون تفكير، بلا ما نبقى نشوف فيه. التكامل معروف والطريقة ديالو معروفة، مكاملة بالأجزاء مرتين. ضروري تكونو دوزتو على هاد التكامل هذا في التمارين في الباك، في السلسلات، معرفتش، دائما في دي كونكور قدام معروف هذا. غادي نديروه بالزربة. الوغ U كتساوي سينوس في بريم كتساوي ليكسبونسيال، أولا العكس اللي بغينا. الوغ U بريم كتساوي المشتقة ديال السينوس هي الكوسينوس، الأصلية ديال ليكسبونسيال هو ليكسبونسيال. إذن I يساوي سينوس دو إكس في ليكسبونسيال دو إكس من 0 لبي دومي ناقص التكامل من 0 لبي سور 2 ليكسبونسيال دو إكس كوسينوس دو إكس. كناخدو هاد التكامل هذا كنعاودو نديرو ليه مكاملة بالأجزاء مرة أخرى، كنحترمو نفس لو شوا لي درنا هنايا، حيت لا قلبنا لو شوا غادي نرجعو للور وبالتالي غتخرج ليا زيرو كتساوي زيرو. إذن خاصني مرة أخرى ناخد U هو الكوس و في بريم هو ليكسبونسيال. إذن عندنا هنا موان سينوس ثم ليكسبونسيال مرة أخرى. إذن التكامل من 0 لبي على جوج ليكسبونسيال دو إكس كوس دو إكس. إذن عندنا ليكسبونسيال دو إكس فوا الكوس دو إكس من 0 لبي على جوج ناقص مع ناقص هي زائد الانتغرال من 0 بي دومي سينوس دو إكس في ليكسبونسيال دو إكس دو إكس. ناخدو هاد التكامل هذا ونجيو نعوضو هنايا، تبقى عندي إي كتساوي ليكسبونسيال دو إكس سينوس من 0 لبي دومي زائد ولا ناقص ليكسبونسيال دو إكس كوس دو إكس من 0 لبي دومي. هاد التكامل هذا شنو هو؟ هذا راه هو إي اللي كنقلبو عليه، دونك ناقص إي. هاد ناقص إي نديوها للطرف الآخر، نخدمو على شكل معادلة، وبالتالي إي كتساوي واحد على جوج في هادشي هذا. نحسبو هادشي اللي عندنا هنايا، أو نعوضو إكس بي دومي تعطيني ليكسبونسيال بي على جوج سينوس ديال بي على جوج، سينوس ديال بي على جوج هو واحد ناقص إلا عوضنا بزيرو سينوس ديال زيرو هو زيرو، دونك سالينا من هادي نديرو موان ليكسبونسيال دو إكس في الكوس إلا عوضنا ببي دومي تعطيني زيرو، لأنو الكوس ديال بي دومي هو زيرو. غادي نديرو موان، ردو البال هنايا، زيرو موان نعوضو بزيرو ليكسبونسيال ديال زيرو هو واحد، الكوس ديال زيرو هو واحد. إذن شنو غيبقى عندي؟ ليكسبونسيال بي دومي زائد واحد على جوج. بالتالي الجواب الصحيح هو الجواب أ. إذا ندوزو للآخر، للسؤال قبل الأخير. سواء f لا فونكسيون ديفيني باغ لتكن f الدالة المعرفة ب لكل x من r f دو x كتساوي الإكسبونسيال موان x أو كاري سور 2. المطلوب تأطير ل f بريم دو x في المجال 0 1. Un encadrement de f' de x
sur le segment 0. عندنا مجموعة من التأطيرات. كيفاش يمكن لي نحدد التأطير اللي داير في المجال؟ تو سامبلومون غادي ندير دراسة الدالة، ماشي نمشي نبدا نأطر بطريقة عادية. هذاك التأطير المباشر اللي شفناه في السانكيام اني وهادشي ما صالحش لينا بالنسبة لي فونكسيون ليكسبونسيال الان كوسينوس، ما صالحش. اذا خاصنا ضروري نديرو دراسة الدالة، هذيك الدالة اللي بغينا لها تأطير. وهنا بغينا التأطير ديال اف بريم دو اكس، اذا خاصنا ندرسو الدالة اف بريم دو اكس ماشي اف. اذا اول حاجة نمشيو نحسبو هاد اف بريم دو اكس. لو اف بريم دو اكس كتساوي عندنا موان اكس او كاري سور دو، الديريفي ديالها هي موان ان دومي فوا دوز اكس فوا ليكسبونسيال موان اكس او كاري سور دو، تعطيني ناقص اكس في ليكسبونسيال ناقص اكس او كاري سور دو. اذا دابا كيفاش نأطر هادشي هذا؟ خاصني نمشي نحسب المشتقة ديال اف بريم دو اكس اللي هي اف سكوند، يعني غادي نحسب المشتقة ديالها، نحدد التغيرات، نحسب النهايات، نطراسي جدول التغيرات. هذاك جدول التغيرات هو مني غادي نحدد التأطير اللي انا باغي. دائما جدول التغيرات هو الحل. اذا المشتقة ديال هادي شنو كتساوي؟ موان فتحو قوس اشتقو اكس هي واحد اكسبونسيال موان اكس او كاري سور دو بلوس نخليو اكس ونشتقو ليكسبونسيال غتعطيني ناقص واحد على جوج في دوز اكس في ليكسبونسيال موان اكس او كاري سور دو. اذا تبقى عندي موان ليكسبونسيال موان اكس او كاري سور دو، ثم هنايا موان اكس كاري في ليكسبونسيال موان اكس او كاري سور دو، ثم نعملو اكسبونسيال موان اكس او كاري سور دو فوا اكس او كاري موان 1، ثم نحدو النقط اللي كتنعدم فيهم المشتقة. النقط اللي كتنعدم فيهم المشتقة هما إكس تساوي واحد و إكس تساوي ناقص واحد. ماشي نحدو غير النقط اللي كتنعدم فيهم، إنما نحدو إشارة المشتقة. بما أن هاد الإكسبونسيال موجب قطعا، إذا إشارة المشتقة تتعلق بهاد إكس أس اثنان ناقص واحد. إذا تو سامبلومون غادي نطراسيو جدول الإشارة ديال إكس أس اثنان ناقص واحد، وهي هادي يعني حدودية من الدرجة الثانية. سواء أنني نفرق الإكس ناقص واحد في إكس زائد واحد، نخدم على كل وحدة بوحدها وندير الجداء ديالهم، أولا نحسب الدلتا ونحدد الحلول ما بين الحلين عكس إشارتها، كل الطريقة ديالو ناقص من النهاية زائد من النهاية. من الأفضل يكون عندي طرق أسرع، لأنه ماشي دائما نبقاو نتبعو القواعد، حيت واحد الخطأ كيديروه بزاف هو أنه كيبقاو يتبعو القواعد حتى في الحالات الخاصة. كاين حالات خاصة خاصني نكون كنزرب فيهم، أنا كنمشي ندير الدلتا إلا كان أ و بي و سي كلهم غير منعدمين. أما إلا كان أ أولا بي أولا سي واحد فيهم كيساوي زيرو، هنا كاينين طرق أسرع. هاد القضية كاينة في بزاف د الحوايج، ماشي فقط في المعادلات ولا في الحدوديات من الدرجة الثانية. عندنا ناقص واحد وعندنا واحد هنا، ما بين الحلين عكس إشارة أ، إذا هنا غتكون موان بلوس بلوس. صافي هادي راهي إشارة اف سكوند. إذا التغيرات ديال اف بريم، التغيرات ديال اف بريم تزايدية تناقصية تزايدية. خاصنا النهايات ديال اف بريم ماشي ديال اف. النهاية في الموال لانفيني، النهاية في الموال لانفيني هي بلوس لانفيني ليكسبونسيال. عندنا موال لانفيني أس اثنان هي بلوس لانفيني موال لانفيني، alors عندنا بلوس لانفيني في الزيرو بشكل غير محدد. إذا خاصنا نحسبو النهاية في الموال لانفيني. كيفاش نديرو لها في هاد الحالة هادي؟ دو موان إكس لإكسبونسيال موان إكس أو كاري سور دو. في الموال لانفيني خاصنا نبينو هاد الشكل هذا، إكس في لإكسبونسيال دو إكس. إذا تو سامبلومون غادي نضرب ونقسم في إكس على جوج باش تبقى ليا موان إكس أو كاري سور دو في لإكسبونسيال موان إكس أو كاري سور دو. شنو غادي يبقى من بعد؟ alors شنو درنا هنايا؟ ضربنا في ناقص واحد على جوج ولا في واحد على جوج في إكس، في واحد على جوج و في إكس. إذا غادي نضربو في جوج على إكس، هادي شنو كتساوي؟ زيرو.
جوج على لانفيني زيرو، إذا النهاية هنا هي زيرو. صورة ناقص واحد، صورة ناقص واحد هي واحد في ليكسبونسيال ناقص واحد على جوج، لي هو واحد على ليكسبونسيال واحد على جوج، يعني واحد على جذر او، هو واحد على جذر او. الصورة ديال واحد هي ناقص ليكسبونسيال ناقص واحد على جوج، لي هي ناقص واحد على جذر او، ناقص واحد على جذر او، والنهاية في بلوس لانفيني هي بالتعويض المباشر، النهاية في بلوس لانفيني. الوغ ليكسبونسيال مو لانفيني في بلوس لانفيني، ليكسبونسيال مو لانفيني هو زيرو، في لانفيني شكل غير محدد. إذن حتى هي نفس الطريقة خاصنا نحسبو النهاية، يعني نحاولو نبينو الشكل اكسبونسيال لو اكس سور اكس بويسونس ان ولا ليكسبونسيال لو اكس سور اكس. كيفاش غنبينو في هاد الحالة هادي؟ ليكسبونسيال لا بلاتي داكشي لي وسط ليكسبونسيال يؤول إلى موان لانفيني، إذن خاصنا نبينو هاد الشكل هذا. هادو أمور يعني كنتو كتخدمو بهم حتى في الباك، مكاينش دي زاستوس أولا شي حاجة بهاد الشكل هنايا. فاش كيكون داكشي لي وسط ليكسبونسيال كيؤول لزيرو ولا كيؤول لزيرو ولا لبلوس لانفيني، لا موان لانفيني ولا بلوس لانفيني، هنايا كنتبعو غير الطرق ديال الباك العاديين. نحاولو نبينو الشكل إكس في ليكسبونسيال إلا كان داكشي لي وسط ليكسبونسيال كيؤول لموان لانفيني، وكنبينو ليكسبونسيال دو إكس سور إكس ولا ليكسبونسيال دو إكس سور إكس بويسونس ان إذا كان داكشي لي وسط ليكسبونسيال يؤول إلى بلوس لانفيني. لكن هنايا عندما يؤول إكس إلى بلوس لانفيني، داكشي لي وسط ليكسبونسيال يؤول إلى موان لانفيني. إذن مرة أخرى سنبينو هاد الشكل هذا، يعني غنتبعو نفس الطريقة لي درنا قبل. فغتبقى عندي ناقص إكس أو كاري سور دو في ليكسبونسيال موان إكس أو كاري سور دو فوا جوج على إكس، هادي تعطيني زيرو، جوج على لانفيني زيرو. إذا نحدو التأطير ديال الدالة اف في هاد في ناقص واحد واحد. لا أصلا هنايا جربنا في واحد القضية، مطلوب منا تأطير في المجال زيرو واحد، يعني ما عندنا ما نديرو بالنهاية لا في موان لانفيني لا في بلوس لانفيني. ماشي مشكل، تفكرنا هادشي هذا ولكن ردو البال وركزو هنايا، مطلوب منا فقط في المجال زيرو واحد. إذا منحتاجوش النهايات في الموان لانفيني ولا في البلوس لانفيني. إذا ها الزيرو هو هذا، الصورة ديال زيرو شنو هي زيرو. إذا شنو هو التأطير؟ شوفو معايا، لا فونكسيون اف بريم من الزيرو هبطات لناقص واحد على جذر او. إذا اف بريم دو إكس محصور ما بين ناقص واحد على جذر او و زيرو، ناقص واحد على جذر او و زيرو، والجواب الصحيح هو الجواب ب. غادي ندوزو لآخر سؤال، سوا f de x égale à la racine de x puissance 3 plus 2x carré plus 3 moins ax fois la racine de x plus b avec a et b sont des réels. a و b عددان حقيقيان. f تقبل نهاية منتهية عند بلوس لانفيني إذا وفقط إذا كان f admet une limite finie en plus l'infini si et seulement si. مطلوب تحديد قيم a و b باش تكون نهاية f في البلوس لانفيني نهاية منتهية. نهاية منتهية يعني كتساوي عدد ماشي بلوس لانفيني ماشي موان لانفيني. بحال التمارين هادو كنمشيو كنحسبو النهاية بشكل عادي، هادوك a و b هما بارامترات ما كنتسوقش ليهم، يعني كنشوفهم بحال أعداد عادية وكنطبق الطريقة اللي أنا كنعرف. نورمالمون أنا فاش نشوف دالة بهاد الشكل هذا جذر ناقص جذر عندي الطرق ديالو اللي كنستعملهم، غنمشي نستعمل دوك الطرق بلا ما نرد البال ديك a و b. فاش نسالي الخدمة نبدا نناقش الحالات ونشوف إمتى النهاية غتكون منتهية. هادي هي الفكرة. إذا لا ليميت كون x تون فيغ بلوس لانفيني جذر x أس 3 زائد جوج x أس 2 زائد 3 ناقص ax جذر ax زائد b على x زائد b بالتعويض المباشر غادي نحصلو على بلوس لانفيني موان لانفيني. اشنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نعملو بأكبر درجة. إلا ما صدقاش هاد القضية هادي كنمشيو كنديرو الضرب في المرافق. اشنو هي أكبر درجة هنايا؟ هي إكس أس 3، لأنو هاد الإكس هذا إلا دخلناه لداخل غيدخل بإكس أس 2 لأنو موجب.
وبالتالي غتولي ليا إكس أس 3 حتى في الجذر الثاني. إذن غادي نعمل بجذر إكس أس 3 تبقى عندي جذر 1 زائد بحال عملنا بإكس أس 3 لداخل 2 على إكس زائد 3 على إكس بويسونس 3 ناقص هادي غادي نعملو بجذر إكس مرة أخرى باش تخرج ليا ديك جذر إكس مع إكس. هاديك إكس جذر إكس راه هي جذر إكس أس 3. إذن تبقى عندي ناقص أ فوا الجذر 1 بحال غادي نعملو بإكس لداخل زائد ب على إكس. دابا نمشي نعوض. إلا عوضنا شنو تعطيني؟ هادي تعطيني 1 وهادي تعطيني ناقص أ. تبقى ليا جذر إكس أس 3 في 1 ناقص أ. رد معايا البال هنايا، شحال كتساوي هاد النهاية؟ عدد في جذر إكس أس 3. هادي بلوس لانفيني وهذا عدد في لانفيني على حساب يقدر يكون موال لانفيني، يقدر يكون بلوس لانفيني على حساب الإشارة ديال هاد العدد هذا. أما إلا كان هاد العدد كيساوي زيرو فهو شكل غير محدد. إذن كاينة الحالة ديال بلوس لانفيني، كاينة الحالة ديال موال لانفيني، كاينة الحالة ديال الشكل غير محدد. الحالة ديال زائد ما لا نهاية والحالة ديال ناقص ما لا نهاية ما عندي ما ندير بهم. يعني إمتى بلوس لانفيني؟ إلا كان 1 ناقص أ موجب قطعا، يعني إلا كان أ صغر قطعا من 1. الحالة ديال موال لانفيني إلا كان 1 ناقص أ صغر قطعا من 0، يعني إلا كان 1 يعني إلا كان أ كبر قطعا من 1. أبقى ليا الحالة إلا كان 1 ناقص أ كيساوي 0، يعني الحالة إلا كان أ كيساوي 1. هنا ممكن تكون بلوس لانفيني ممكن تكون 0 لأنه الشكل غير محدد. في الحالة الشكل غير محدد ما كنكونوش عارفين. إذا شنو غادي نمشي ندير دابا؟ غادي نمشي نعوض أ بواحد ونتأكد من النهاية شحال كتساوي. مرة أخرى غادي نناقشو على حسب القيم ديال ب. إذا غادي خصنا نحسبو لا ليميت إكس يؤول بلوس لانفيني جذر إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 2 زائد 3 ناقص إكس نعوضو إكس أولا أ بواحد. دابا إلا مشينا درنا نفس العملية اللي هي التعميل بأكبر درجة غيخرج لنا شكل غير محدد. حيت ديجا حنا فيريفينا هاد القضية. ملي كيخرج ليا الشكل غير محدد في التعميل شنو كندير؟ الضرب في المرافق. هادو جوج خطوات معروفة. عندنا التعميل، إلا ما صدقش ليا التعميل الضرب في المرافق. أنا عارف هنا ما غيصدقش ليا التعميل غيعطيني زيرو في لانفيني، نمشي ندير الضرب في المرافق. إذا لتحت تكون عندي جذر إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 2 زائد 3 زائد إكس في الجذر ديال إكس زائد ب. والفوق إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 2 زائد 3 ناقص إكس أس 3 ناقص إكس أس 2 في ب. غندو الحساب إكس أس 3 تمشي مع إكس أس 3 تبقى ليا 2 ناقص ب في إكس أو كاري زائد 3 ثم هذا جذر إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 2 زائد 3 زائد إكس في جذر إكس زائد ب. دابا نكملو الحساب. التعويض المباشر مرة أخرى. النهاية ديال الفوق شحال؟ 2 ناقص ب إكس أس 2 زائد 3. النهاية ديالها هي بلوس لانفيني. النهاية ديال التحت هادي معروفة هي بلوس لانفيني. كيف ما كاين العدد ب بلوس لانفيني زائد بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. عندي المشكل الفوق. النهاية الفوق شحال؟ هي بلوس لانفيني. ماشي دائما، حيت هاد ب هذا ممكن يساوي 2. إلا كانت هاد 2 ناقص ب كتساوي 0 غتبقى عندي الفوق غير 3 و 3 على لانفيني هي 0. إذن عندنا جوج الحالات هنايا. إلا كان ب كيساوي 2 وإلا كان ب كيخالف 2. نورمالمون حنا في بحال هاد النهايات هادو ملي كنديرو الضرب في المرافق. شوف عملنا في الأول ما صدقاتش لينا، درنا الضرب في المرافق ومع ذلك كنلقاو شكل غير محدد. شنو كنزيدو نديرو؟ كنعاودو نعملو مرة أخرى أكبر درجة الفوق.
أكبر درجة لتحت كنعاودو نعملو بها وكنختازلو، مكيبقاش عندنا شكل غير محدد. صافي. إذا هنا تنلاحظو بلي إلا كان ب كيساوي جوج النهاية تعطيني زيرو، دونك إلا كان ب كيساوي جوج النهاية تعطيني زيرو. دابا إلا كان ب كيخالف جوج شنو غادي نديرو؟ جوج ناقص ب في x au carré plus 3 sur la racine de x puissance 3 plus 2x carré plus 3 plus x fois la racine de x plus b. Alors نعملو الفوق والتحت. الفوق غادي نعملو ب x au carré تبقى عندي 2 moins b plus 3 sur x au carré. نقسم على لا ميم شوز غادي نعملو لتحت. أكبر درجة لتحت شنو هي؟ أكبر درجة لتحت هي جذر إكس أس 3. فتبقى عندي هنا إكس أو كاري وهنا جذر إكس أس 3 في جذر واحد زائد جوج على إكس زائد 3 على إكس أو كاري زائد جذر واحد زائد ب على إكس. إذا من بعد شنو غادي نديرو؟ نختازلو. إلا اختزلنا جذر إكس أس 3 مع إكس أس 2 تبقى ليا الفوق جذر إكس في جوج ناقص ب زائد 3 على إكس كاري على لتحت. النهاية ديال لتحت راه باينة هي واحد. إذا شنو يبقى عندي؟ بلوس لانفيني. بلوس لانفيني نفترضو أن جوج ناقص ب تخالف زيرو. وبالتالي دابا بشكل عام النهاية منتهية في حالة وحيدة إلا كان أ كيساوي واحد و ب كيساوي جوج. وبالتالي الجواب الصحيح دابا هو الجواب السهل.